الحقيقة أنا ماني بشاعر، لكن موهبة وما فيها إلا بدع، فبترك الردود للشعار، فإما الرد ولا الإفلاس. وتذرعوا له يغني الله، ما نبغي حضارات غير ديننا، يغني الله ما نبغي حضارات غير ديننا. الفن له وجه، جيل ما يعرف العادات الأولى وعادة جدنا، ضيعوها وعدوها تراثا من العصر القديم، واشغلتنا حضارتنا وصرنا نقلد كل فن، عقب ذيك الخيول وعقب ذيك السيوف البارعة، جالنا البنز والكدلك وحطوا على البنز تلفون، جالنا الدش والتلفز وبعد مع الجوال بايجر، وبطاقات سنبال الصرافة وعدنا النقود، زودونا برادارة والفاكس والبث المباشر، واصبح الليل ما هو ليل واصبح نهاري مظلما، عمل 2000 عام العولمة هو التقدم والحضارة، 6 أرقام انترنت من يشطر الذرة حكام، الدول تجتهد في الذر والخوف من تدمير شامل، ما اكتفوا في السلاح وما اكتفوا فيك يا حرب النجوم، يدعون السلام العدل الغالي الخالي من الشر، وذرهم يخلطون الحق بالحقد والحسد الدفين، اطلب الله يسترنا بستره معي وتذرعوا له، يغني الله ما نبغي حضارات غير ديننا، يغني الله ما نبغي حضارات. يعطيكم العافية. يا عرب ودي يعلمكم عن أجيالنا، جيل الشباب، جيلنا يا عرب، جيل الحضارة وجيل الفن له وجه، جيل ما يعرف العادات الأولى وعادة جدنا، ضيعوها وعدوها تراثا من العصر القديم، واشغلتنا حضارتنا وصرنا نقلد كل فن، عقب ذيك الخيول وعقب ذيك السيوف البارعة، جالنا البنز والكدلك وحطوا على البنز تلفون، جالنا الدش والتلفز وبعد مع الجوال بيجر، وبطاقات سنبال الصرافة وعدنا النقود، زودونا برادارة والفاكس
المباشر، واصبح الليل ما هو ليل واصبح نهاري مظلما. عمل 2000 عام العولمة والتقدم والحضارة، 6 أرقام انترنت من يشطر الذرة حكام. الدول تجتهد فالذرة والخوف من تدمير شامل، ما اكتفوا في السلاح وما اكتفوا فيك يا حرب النجوم. يدعون السلام العدل الغالي الخالي من الشر، وثرهم يخلطون الحق بالحقد والحسد الدفينة. اطلب الله يسترنا بستره معي وتذرعوا له، يغني الله ما نبغي حضارات غير ديننا، يغني الله ما نبغي حضارات غير ديننا. يا اخوان مساكم الله بالخير. اول شيء يعني اجل مواقفنا عن انها تتشبه بصوره ليست منها. حنا يسعدنا كثير ان اي انسان عنده موهبه مثل هذه واكثر، ويا ليت كلهم من كذا واكثر. ما يضايقنا هذا الكلام. هذا الكلام ليس وليد الساعه وليس وليد الاسبوع ولا الشهر. والصيح ما يخدم ولا يعمر المحافل. انا اقول الله يوفق هذا الشاب وادعو له من كل قلبي، ولا يضايقني والله مثله، بالعكس انا ادعم كل من له موهب. الله يسلمكم. اما بالنسبه للرد على هذه القصيده في لحظتها، فلن يتم رد في لحظه هذه القصيده، لانها قصيده متعدده الاطراف وليست مبنيه في اتجاه واحد كما تفكرون. نعم ليس اعتذار من معجزه، انا اقدر ابني 1000 بيت ولا يهمني. لكن الآن أبو دخيل الله بيقول قصيدة، والأخ سعيد أو الأخ صالح بيبدأ على قارعة، وخلوا حفل الرجال يتم على ما هو عليه، وطلبها منكم طلب، ولا نبغى الصيح والتشويش. سلامتكم. صحوا يا سلام. يا سلام.